افضل دوري بالخليج من وجهه نظرك؟ والله من وجهة نظري ان الدوري السعودي. والله صراحة أنا أشوف أن الدوري السعودي. والله هو الدوري السعودي صراحة من أقوى الدوريات في دول مجلس التعاون. من وجهة نظري أتوقع الدوري السعودي أفضل دوري. وجهة نظري أنا أن أفضل دوري هو اللي هو الدوري السعودي. شنو افضل نادي بالخليج من وجهه نظرك؟ أفضل نادي بالخليج، شوف أنا قدساوي، ها يعني أنا أحب القادسية، قدساوي، بس كأفضل نادي أنا عندي الهلال السعودي. الهلال السعودي. الهلال السعودي صراحة من أقوى الأندية في دول مجلس التعاون وفي الخليج. الهلال السعودي. الهلال الهلال الهلال، والله مو طبيعي الهلال، يعني جماهير الهلال بالكويت واضح ان بشكل مو طبيعي لحد الحين اغلب اللي سالناهم كله الهلال الهلال. انت بعد شنو؟ لا يكون نفسه الهلال. لا حول ولا قوة الا بالله، يستاهلون الزعيم. صراحة مع اني انا اتحادي، الهلال الهلال. الهلال السعودي يعني بالنسبة لك هو الافضل، وهذه وجهة نظر.